هذا هو السايدنج يا شباب، هذا يكون شكله زي ما انتم شايفين. جبناه في اللون الأبيض، هذا مصنوع من السمنت، وهذا من أغلى النوعيات تبعون السايدنج، بتقدر تشتريهن. سعره كان تقريبا 20,000، وكمان هم مصبوغ وكمان شو اسمه، في كم من نوعية. في عنا طبعا السمنت، الخشب، عنا الفاينل هو البلاستيك. هذا صراحة طلع شكله حلو. الشباب تبعون السايدنج جهزوا كل إشي، وإن شاء الله يبدأوا شغل بكرة.